المطلب الاول والحق تاع ربي يعناها، انا عندي بنيه خديجة البنوته، ماذا بيا بنتي وبنات التوانسة والتونسيات الكل نهار اخر ما يصير لهاش اللي صار لامها. تحب تلبس تلبس، ما تحبش هي حره، حد ما يقولها لا البس ولا نحي، هي حره والنساء الكل حرين. لا انا لازم عليك باش تلبس ولا لازم عليك باش تنحي. ها وهذه هي بالحق الحرية.